مرحبا، يعطيك العافية. أنا قالوا لي إنه هون الدكتور التجميل قال كثير كثير مرتب. مزبوط. شو الخدمات اللي بتقدموها للمريض؟ ميزو، سيزوم للشعر، تقشير كربوني، nano ball، فيلر، بوتوكس، إزالة أشعار. يعني بيطلع واحد تمام تمام حلو؟ طبعا أكيد. طيب في دور فورا بدخل؟ لا بسجل لك دور. يعطيك العافية. أنا سجلت دور من شيء أسبوع. بإمكاني أدخل؟ طبعا تفضل. شكرا. مرحبا دكتور. أهلا وسهلا. شرف، تفضل. شو هيك؟ يا لطيف، لما أنا قصرت. يا سلام، مع الدكتور محمد أيمن تكية بالتجميل ما في شيء مستحيل.